تعقلون والذين يمسكون بالكتاب وقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك ولولا وإذ أخذ ربك من بني آدم من ذرية وشهدهم على ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين وتقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل كنا ذرية من بعدنا وتهلكنا بما على المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها المبين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم